السيدات والسادة، هنستكمل حلقتنا الثانية عن جريمة التحرش. احنا ليه بنتكلم عن التحرش في حلقتين متتابعتين؟ لان في الحقيقة هي مسألة مجتمعية وسلوك بيعانى منه العديد من الناس، ومسألة غلظ عقوبتها المشرع اللي ممكن تهدد مستقبل ناس كتير. فخلونا في البداية نقول بإن في محاذير للناس هنقول لهم عليها في عجالة. أول حاجة، ما تركبش أسانسير لوحدك لو في واحدة جوه ست لوحدها، لأن دوت بيعرضك لمخاطرة، ممكن أي كلام يتقال وهيكون ضدك بكل حال من الأحوال. تاني حاجة، رجاء يعني إذا في استعنت بأي مساعدة للمنزل تساعدك في أعمال المنزل أو تساعد زوجتك في أعمال المنزل، مفيش داعي إن هي تكون موجود أنت وهي لوحدكم، أو لابد من الأفضل أن يكون موجود معاكم حد. الحاجة اللي بعد كده مسألة تتعلق ب يعني أنت سواء أوبر أو سواء تاكسي، مفيش داعي إن اي حد يركب معاك يكون قاعد جنبك، يفضل ان يكون قاعد ورا. والبنت كمان من الناحيه الثانيه مهم قوي انك انت ما تعرضيش نفسك لمسائل قد تؤدي الى في النهايه الى جريمه وتكوني انت ليكي سبب فيها. يعني راح الجامعه بتاعتك لابد ان يكون اللبس متسق مع اللبس الجامعي، راح مؤسسه حكوميه لابد ان تكون الملابس فيها من الاحتشام على أدائك لهذا العمل. مفيش داعي أبدا تحط نفسك في مواضع يكون فيها استفزاز للطرف الآخر. ده طبعا مش معناه أبدا، وانتوا فاهمين الكلام ده كويس، إن ده يدي مبرر لأي حد إن هو يقوم بأي إشارة جنسية أو إباحية أو كلام من هذا القبيل. لأن مجرد الإطالة في النظر، وهنا كمان من المحظورات اللي أنا عاوز أقولها لبعض الناس، حسن النية اللي ممكن يكون قاعد وسرحان وباصص في اتجاه معين، فتعتقد واحدة في الاتجاه الآخر إن هو بيبص عليها وبيطيل النظر عليها. دي بتشكل جريمة، وعلى أساسها ممكن تعمل لك قضية تحرش. طب أنا ما لمستهاش، طب أنا ما كلمتهاش. إطالة النظر في حد ذاته يمثل جريمة للتحرش وفق نص المادة 306 أ وب من قانون العقوبات. وخلي بالكم من مسألة مهمة جدا، قضية التحرش تقدر إن هي تكون جناية وليست جنحة إذا كان المتحرش به أحد الأشخاص اللي أنت مسؤول عليهم، مساعدة في المنزل، خادمة زي ما احنا قلنا، أو حد بيشتغل معاك في المكتب، أو حد بيشتغل تحت قيادتك، أو حتى راكبة معاك في تاكسي، أنت هنا تحت مسؤوليتك. حتى لو راكبة موجودة في طيارة ومضيف أو مضيفة اتحرشت بيها سواء راجل أو سواء ست، ده تقع هنا تحت نص المادة 306 من قانون العقوبات، وهنا الحكم فيها هيكون مشدد 7 سنوات. 7 سنوات! أنت بتتكلم في أشغال شقة مؤقتة ممكن يتعرض فيها الشخص إذا لم يحسن أو لم يأخذ الحيطة والحذر في تعامله مع الاتجاه الآخر. وهذا الكلام ينسحب على الرجل وينسحب على المرأة. المسألة مش قصة واحدة بس أو واحد بس أو طفل، لا. المشرع المصري توسع في المسألة اللي خاصة بالتحرش، وإحنا هدفنا من تلك الحلقات هو إن إحنا بندق ناقوس الخطر بإن المسألة دي ممكن تهد كيان عيلة، ممكن تهد كيان أسرة، ممكن تضيع مستقبل واحد ممكن يكون تعب على نفسه كتير قوي عشان يصل للمكان اللي هو موجود فيه. خلي بالك من كافة سلوكياتك، حتى لو مع أضعف الأشخاص أو أبسط الأشخاص اللي ممكن تكون بتبص عليهم على إن هم يعني ناس قدرتهم محدودة أو في هذا الشأن. فلابد أن ننتبه إن جريمة التحرش ممكن إن هي تحصل في ثانية
خلي بالك وانتبه من هذا، وحط قدام عينك بان في ماده عقوبه الحبس فيها ولا السجن فيها 7 سنوات. شكرا جزيلا.